السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في غرسة ليلي. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. اليوم ان شاء الله راح نديروا مائده كما العاده وكما عودتكم تاع الافطار، يعني اواخر الشهر الكريم. يعني فريمون هذه المائده راهي تكون خفيفه ظريفه. هنا درت الخبز الرخصيص او الفطيره او الفطير، كل منطقه كيفاش يسموه، يعني الرخصيص الجزائري بيان سور. تاع قبائل. اليوم درت تاع قبائل، درتها بزيت الزيتون. يعني زوجي قبائلي وبغى ياكل هذا الخبز مع الشليطه اللي هو الحميص بزيت الزيتون، يعني الحميص القبائلي الجزائري بيان سور. الوغ هنايا بنتي انا درت الشوربه عاودتها البارح، درت سوكسي كبير. الشوربه عاودتها اليوم بالنعناع، ناكد عليها اخواتها بالنعناع. اشاك فوا ندير شوربه ندير فيها النعناع. نوريكم مريم هي دير في الشليطه. فوالا مريم هي دير في الشليطه. هنا انا شويتها في الطاجين، يعني الطاجين تاع الكسره تاع المطلوع، شويتها كاع. ومريم دير فيها، يعني تعلمتها كيما علموها لي اهل تاع الزوج تاعي، يديروها كيما هكا يشوها. هذوك هما يشوها في تاع الطين، انا ما عنديش تاع الطين، درتها في الطاجين يعني تاع المطلوعه. الوغ نقيتها. وهنايا نقطعوا يعني بشويه، ونقطعوا الفلفله، ندو يعني زوج تاع فلفله نقطعوهم كيما هكا وندقوهم. وراه المهرز تاع اللوح ودرتيه قاعد شوف. هو مهرز راح داوي تحوس عليه. انا كيما قلت لكم نقطعوها كاع بتي مخصو كيما هكا، وندقوها بشويه ملح، ندقوها كاع كيما هكا، يعني كيما تعلمناها. كل منطقه كيفاش يديروها. انا اهل زوجي يديروها كيما هكا، يعني هما دي فوا يديروا كاع الفلفله يقطعوها كاع ويدقوها كاع في خطره، بس انا نفضل كيما هكا نقطع غير بشويه باش نتاكد بلي تقطعت لي مليح، يعني كيما هذه. يعني شوفوا معايا، ومازال غادي نعاودو نفوتوا عليها، فيها خدمه شويه بصح تجي بنينه بالحار، زيت الزيتون واغروم ما نحكيلكمش. روعه. الوغ هنايا غادي ندقوها كيما هكا مع الطماطم، ومن بعد نديروها الملح ونديروها زيت الزيتون. ابخي سي بون، دوك تشوفوا معنا فريمون تجي هايله كيما هكا. فوالا انا دنيا ندير في لي كروكيت تاع الروز، يعني اللي درتهم معكم يعني عندها واحد يومين 3 ايام درت عليها فيديو يعني خاص، ودرتها لكم يعني في طاوله. يعني لي كروكيت تاع الروز بالطون، كيما تقدروا تعوضوا الطون بالدجاج ولا تقدروا تعوضوا الطون بالخورير. هذه هي. انا درت معدنوس وكاع الروز مغلي، غليناه في يعني غلوه عادي، شويه ثوم شويه فلفل شويه ملح، صفوه خلوه يبرد. الروز الابيض من بعد كي يبرد ديروا الطون، دو بوا دو طون، شويه معدنوس، فلفل اسود، شويه تاع يعني ثوم وكاع، يعني عادي تبلوه. وانا يدي هذيك كروكيت، يعني كما قلت لكم انا درتها من قبل، نقلوهم في الفرينه، نرمدهم في الفرينه بعد لا شابيون. هيا دنيا ديري دي كروكيت، كيقولوا دي كروكيت. وا ديري وا تعرفي ديري كروكيت، تعرفي دنيا. فوالا كيما هكا. لا زيري مليح باش فوالا سيغ بيان. لا باش كيما هكا دنيا هكا. فوالا كيما هكا. فوالا عبيها قلت لك فوالا اللي تدو الروز يكون معجن، اللي تعجن زعما بازماتي ولا صاي سي بون. ما تزيديش سي بون، كوريها مليح. قاعد شنو قاعد شوف. فوالا دوك انايا غادي نديرها ليلي ماشي دنيا طلعي فوقها شويه. فوالا ها شويه غبلتها كيما هكا، ديري كيما هكا دنيا. شوفي كيما هكا كي تشوفي حق في الكاميرا. فوالا بيان ياك. من بعد زيدي هكا، كوريها غير هكا، دوريها في يدك كيما هكا هاوينه تكسل تتشكل، عفوا تتشكل في فورم شغل دي كروكيت، ان بودان صغير هاوينه. تافين هاوينه هذه هي. ومن بعد نديروهم في الفرينه لا شابيون والبيض ونقلوهم. فوالا حبيباتي هذه هي. فوالا هاودي يدك هاودي، غادي نوري لكم تشوف لك كان فهمت. كوري دنيا كوري. فوالا كوري مليح، شغل تعجنيها مليح كيما هكا. كوري كيما نديروا المعقوده. كيما نديروا معقوده. فوالا اي بزوج يدين ضربك، كوري بزوج يدين. تعرف با لا سهله غير انتيا ما بس ما كاش تكوريها مليح، ما كاش تكوريها مليح في يدك. بون دوك نديرو من هنايا باسكو سينو غادي نباتو هنايا. لازم سي با غاف دنيا لاش طومبي معليش. هاهي الكسره تاعنا. راني قعدت درت زوج، عندي 4 خبز كبار فريمون، الطاجين تاعي كبير. كاين ملاحظه غادي نقولها لكم، كاين اخاوي يسقسوني بزاف على حبسي ما دنيا نهضر حبسي. طاجين راني قلباته، يعني كما كنتو تشوفوها وين راني قلباته. كيفاش قلبته؟ درت الشبيكه شوايه اللي نشوع عليها الفلفله ولا تاع الفرن تاعي صغيره شويه، درتها كما كنتو تلاحظوا معايا. هيا وينه درتها قلبتها كيما هكا. هيا وينه هاي كاع حنايا، ودرت فوقها الطاجين. فوالا يعني سهله هكا باش الطاجين ما يغمليش النار.
هذه هي. انا سي بون غادي نقلب الكسره تاعي راهي حمارت. نقلبها شويه هكا. دوني شدي نقلب بعد طلعي فوق شويه. فوالا نقلبها بسم الله. هاهي بنا الكسره تاعنا قلبتها فريمون تجي هايله وتجي شابه. هذه يا حبيباتي بقوا معايا باش نكملوا الفيديو تاعنا وان شاء الله يعجبكم. بشويه بشويه. فوالا حبيباتي هي الفلفله تاعنا الشريطه تاعنا مريم قاع دقتها يعني شو كي تولي كيما هكا. ندقوها كاع بالماء هذاك تاع اللوح شفتو معانا. نديرو الملح ندقوها بالملح. هنايا مازال ما درتلهاش الزيتون. عندها زيت الزيتون غادي نبدل سلادي باسكو هذا صغير. نديرها سلادي كبير ونديرها زيت الزيتون كاع وكل واحد يدير في الطبسيط تاعه مع الاغرام. ها وين صاي الخبزه التاليه هذه نديرها زوج كبار. وفادي هنايا راه يديرهم في فوالا. فادي هنايا راه يدير في لي زيسكالوب بلا شابيور سي صا. فوالا كيما تاع كافسي دير هكا تاع معقوده. هذيك خليتوها انا لاكاس اخر تيان دنيا دخل لاكاس تاع معقوده. فوالا هنا درت شويه تاع لي زيبيس توابل. شدتي gingembre, paprika, curry, poivre, sel Voilà. et du thym. Du thym, poivre, sel, Gingembre, gingembre, paprika, paprika, curry. كوري. فوالا الوغ درت سكنجبير درت الكاري درت فلفل اسود. شو ثاني Ah oui, et de l'ail. الزعتر ولا الزعتره الثوم بودره ولا الثوم الاخر. فوالا لي زيبيس عاديين. فوالا زيبيس انا قطعتهم هكا دي طرونش هكا رقاق. لا هذه صغيره شويه. هذه كيما هكا قطعهم رقاقه. فوالا كيما هكا. هنايا ديرهم في الفرينه كيما نديرو. غادي نديرو لي كروكات تاع الروز كيف فرينه بيض. شوفي فرينه غير شويه متكتريش ولا شابلور. فوالا هذه هي. وهنا مريم غسلت السلطه راهي تنقي فيها واش ليها مليحه. غادي لنا سلطه عاديه سلطه تاع حشيش نورمال. وانا درت واش مالكم وانا درت اغروم درت شوربه ودرت شويه فلفله يعني كل وحده درت حاجه درت معاهم. فوالا هذه هي. دوك غادي لنا سلطه عاديه غسليها مليح بالماء. شوفي ديريها في السلاديه وشويه ماء والخل وخليها واحد 10 دقائق وعاودي شليها وخدميها. داكوغ. فوالا هنايا درت زيت الزيتون في الشليطه تاعنا. ها هو الزيتون تاع البلاد جاي من البلاد هذا من البلاد قبايل يعني فريز الزيتون حر. فوالا درت هنا شويه ماشي بزاف ومن بعد يبغي يدير كل واحد يدير في الطبسيط تاعه. فوالا هاوينا مع الحار فلفل حار شويه ماشي بزاف. خلط مليح ندخل مليح الزيتون. وهذه هي الشليطه تاعنا الجزائريه القبائليه على الطريقه الزوجي. هذه هي باش يكونوا على بالهم يعني كل واحد كيفاش يديرها. فوالا ومن بعد كل واحد يدير الزيتون في اللي يبغي يزيد في الطبسيط تاعه. فوالا هذه هي. هذا راه جاي من البرج. هذا الزيتون جاي من البرج تاع البرج ياك. فوالا تاع البرج زوجي قال لي وضع البرج. فوالا حبيباتي سيبوا الادر عندنا ربي يتقبل منا ومنكم. جيبي البول فيها البول مشقوم راني صاي كملت معاه. البارح ما شفتهاش كنت نحطها والله ما شفتها حتى الاخوات قالوا لي في التعليقات. الله بالحق. فوالا حبيباتي هاي المائده تاعنا راهي وجدت يعني مائده خفيفه ظريفه. صاي بداو يفطروا بناتي ربي يتقبل منا ومنكم. هاي الشريطه ها هو الخبز تاعنا فريمون يجي هايل يجي طري ويجي هايل ياكلوا هكا كيما هكا مع الشريطه. فوالا هذه يا حبيباتي درنا السلطه المعقوده اللي مطختش بالطابله لي كروكات دو ري هادو ولي زيسكالوب مقليين. هذا هو الطاوله تاعنا ان شاء الله تعجبكم وجربوها قبل رمضان يعني تاع اواخر رمضان. الله يكبر الحق مازال يقدم. هذه يا حبيباتي واخي دنيا. فوالا هنا غنتفرجوا ولاد الحلال. يبدا على 10 ماشي على 10 غير 20 غلطت انايا. يبدا على 10. فوالا قاع الدار راهي تفرجه فاديه كاع تو الموند. ها
نتفرجوا من بعد نغسلوا الماعين، باسكو حنا نفطروا على 9:30. قلت العشاء قل 20 نفطروا على 9:21h37. خالد خلينا نقهوة. هذه سماية تغني. تبغى اغنية تعجبك هذه؟ هذا ديري لها كرسي. فوالا دري في القهوة. ها قهوة دروك. هاي فوالا حبيباتي، هذه هي. نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. تنسونيش بلي لايك، صحافة لكم والسلام.